اهلا بيكم. معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. زي ما حضراتكم شايفين الحائط اللي معانا بعد الفينش والاضاءات لما ركبت شكله في منتهى الشياكه. الحائط ده فيه حاجتين مهمين جدا لازم تاخد بالك منهم لو انت هتعمل بديل الخشب وبديل الرخام، لان احنا بنبدا من اليمين زي ما حضراتكم شفتوا، مش كالمعتاد اللي احنا بنقسم الحائط الاول. احنا بدأنا من على اليمين لان الخامات اللي جايه ناقصه حوالي 2 سنتي. فطبعا انت لو هتشتغل هتسيب مشكلة طبعا في اليمين ومشكلة في الشمال، يعني لو الحائط ناقص 2 3 سنتي. فاحنا عملنا حركة كويسة جدا اللي احنا بدأنا من اليمين، وهوريك تحل ازاي موضوع النقص اللي بيبقى في الخامات دوت. لو انت عندك حاجة مش كاملة ممكن تحلها بطريقة بسيطة، بس طبعا تكون في كام سنتي. هنا بنركب اول شريحة بديل خشب. وطبعا في حاجة مهمة جدا، يا ريت ما تركبش الزاوية قبل ما تركب بديل خشب، لان هنا انت بتركب الزاوية جوه المجرى بتاع بديل الخشب وبتطلع في منتهى الشياكة، وبتطلع في منتهى الجمال لما بتخلص زي ما حضراتكم شايفين كده. هي دخلت في المجرى شكلها يبقى تحفة جدا، وهتبقى مقاس واحد في الشكل، لان هي داخلة في مجرى بديل الخشب ومش هيبقى باين فيها اي حاجة بعد ما تفنش. بعد كده بنبدأ نكمل الشرايح اللي عندنا. طبعا لو في مكان أبليج بيتحط إضاءة بتعدي السلك بتاعه زي ما حضراتكم شايفين كده. هنا لو في مكان علبة الكهرباء طبعا بتبدأ انت تشتغل اللي انت تفرغها، وبتفرغها على القد عشان ما تبقاش واسعة. هنا بنبدأ نقطع شرايح الستيل على قد المقاسات المطلوبة، وبنبدأ نحط سيليكون عظم تركي، ده بديل الخشب المستورد، والسيليكون سيليكون عظم تركي، ودي شرايح ستيل 5 سنتي. مهم جدا يكون السيليكون عظم تركي. طبعا هتلاقي السيليكون العظم التركي في حدود 120 جنيه. عندنا هنا زي ما حضراتكم شايفين كده بديل خشب المستورد 20 سنتي هتلاقيه في حدود 400 جنيه تقريبا. طبعا في 20 سنتي بتلاقيه ب 300 جنيه، بس طبعا السمك بتاعه بيبقى أضعف شوية. هنا بنبدأ ناخد مقاسات بديل الرخام، وبديل الرخام هتلاقيه في وقت نزول الفيديو دلوقتي أقل سعر أو أفضل سعر ممكن تجيبه هتجيبه ب 650 جنيه من نيل للديكور في مدينة نصر أو أولاد الشيخ في جسر السويس. وفي أماكن بدأت تبيعه بالأسعار دي، لأن المنافسة بقت كبيرة دلوقتي غير الأول. الموضوع كان كم حد بيبيع بديل الرخام بس أو في الرواعي، فالموضوع كان محكوم شوية، لكن دلوقتي أماكن كتير بدأت تنزل أسعار كويسة لبديل الرخام. بنبدأ نقطعه بالقطر زي ما حضراتكم شايفين كده، وبنبدأ نشتغل على أول لوح. طبعا أنت بتجمع اللوحين الأول تشوف أفضل شكل ليهم، وبعد كده بتبدأ تقطع الأجزاء اللي أنت مش عايزها. مهم جدا يكون سيليكون عظم تركي، لان ده بيكون قوي حتى في الدوسة بتاعة المسدس لو حضراتكم واخدين بالكم شديدة شوية، فده معناه ان السيليكون تقيل وطبعا بيمسك اكتر. اللوح هنا بياخد عندنا 2 سيليكون عظم تركي انبوبتين. مهم جدا تمشي على الطروف. الحاجات اللي بقولك عليها مهمة، دي يعتبر اساسية، ما ينفعش انت ما تعملهاش وانت بتركب. لازم تمشي على الطروف اللي انا ماشي بيها دي، لان دي اساسي جدا عشان تضمن اللي مفيش طرف يفك من بديل الرخام. هنا بنبدأ نركب زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بتظبط على الستيل، ده مهم جدا زي ما حضراتكم شايفين. يعني انت ما تركبش اللوح وخلاص، لازم يكون الستيل طبعا مظبوط ومفيش حاجة مثلا جنبه. يعني انا لاحظت اللي في حاجة بسيطة فبدأت اضغط لحد ما رديت اللوح جنب الستيل. هنا بنبدأ نراجع اللوح التاني. طبعا بتشوف لو في حاجة عايز تظبطها او في حاجة في الجبس معوجة بتبدأ تنعمها بالصاروخ علشان اللوح يجي مظبوط. هنا مكان علبة الكهرباء بتفتحها، بتحط لزق الأول، وبعد كده بتضيف سيليكون
على اللزق زي ما حضراتكم شايفين. انا هنا طبعا عندي كذا علبة، فانا لو قعدت اخد مقاسات الموضوع هيطول معايا جدا، لكن بالطريقة دي اللي انت بتطبع في ظهر اللوح زي ما حضراتكم شايفين كده، يعني بتدوس على اماكن علب الكهرباء بعد ما حطيت السيليكون، وبعد كده بتشيل اللوح، تيجي تبص في ظهر اللوح تلاقي الاماكن اتعلمت، وبعد كده لما بتيجي تقطع او تفرغ بتبدأ تقطع اصغر شوية عشان تضمن اللي بعد التركيب تقدر تظبط على العلبة بالظبط زي ما حضراتكم شايفين كده. دي تقريبا اسهل طريقة انت ممكن تشتغل بيها. بتبدأ تشيل طبعا الستيكر او اللزق اللي انت حطيته، وبعد كده بتبدأ زي ما حضراتكم شايفين كده بتضغط اللوح، ومهم جدا طبعا تظبط قبل ما يلزق او يشد علشان مش هتعرف تتحكم فيه، ومهم اللي انت تضغط كويس جدا اللوحين على بعض عشان اللحام ما يبقاش باين. هنا بنركب شريحة الستيل الجزء التاني. طبعا شريحة الستيل لما بتركبها لازم تلزقها علشان تعضم على وضعها كده مفيش حاجة تفك. بنبدأ ناخد مقاس بديل خشب ونقطع، ونبدأ نثبت زي ما حضراتكم شايفين، ولو انت حطيت ستيكر شيله على الستيل علشان تقدر تتحكم تشوف المساحة فوق زي تحت، ما يكونش بديل خشب داخل من جزء. هنا بنبدأ نوسع مكان علب الكهرباء. طبعا انا قطعت اصغر عشان اقدر اتحكم براحتي زي ما حضراتكم شايفين كده، ودي مهمة جدا. ببدأ اظبط طبعا، يعني انا بظبط العلبة على يعتبر مكان المسمار علشان تبقى بالظبط، ولما يركب فيها الوش ما يبقاش فيه اي حاجة باينة زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد ما الوش يركب مش هتلاقي حاجة. هنا ببدأ افتح بمفك او لو معايا شنيور، وببدأ اعدي السلك. طبعا السلك بيعدي طبعا مقاس التاني الجزء التاني عشان يبقى الاتنين طالعين في مكان واحد بالمقاسات بالظبط. هنا ببدأ اعمل خلع للجزء اللي فوق على قطعة خشب من الفضلات، ولما بلاقيها مظبوطة تمام ببدأ اقطع على اللوح الكبير علشان ما بوظش اللوح مني. هنا بقى الجزء اللي ناقص عندنا زي ما حضراتكم شايفين، عشان كده احنا بدأنا من على اليمين مرضناش نبدأ من النص. عندي طبعا الوان زيت رسم، دي بتجيب جميع الالوان اللي انا عايزها. ببدأ أدهن الجزء اللي فاضل ده. طبعا اللون مش باين قوي في التصوير، بس هو نفس اللون هتشوف دلوقتي بعد ما أركب الزاوية. هنا ببدأ أعوض بقى الجزء دوت اللي أنا أديله نفس اللون، وبعد كده بركب الزاوية ما بيبانش كأن في أي حاجة ناقصة زي ما حضراتكم شايفين. الجزء ده طبعا لما بتبعد شوية الموضوع ما بيكونش ملفت ولا في أي حاجة، الموضوع بيبان طبيعي جدا. وببدأ أشيل كل الستيكر زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا زي ما قلت لحضراتكم بديل الخشب في حدود 400 جنيه 20 سنتي مستورد، بديل الرخام المصري في حدود 650 جنيه، شريحة الستيل في حدود 70 جنيه، السيليكون في حدود 120 جنيه. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. لو في اي حاجة انا نسيتها حطها لي في كومنتات وانا هرد على حضراتكم. اشوفكم على خير في الفيديو القادم ان شاء الله.